خويا عصام جات عندنا كيا هادي، ان شاء الله راه نتهلاو فيها. جات لنا من la maison لل showroom تشامبرلاين، راه باقا ب l'emballage ديالها خويا عصام. ميكس اخويا. باغا نتهلاو فيها ان شاء الله خويا عصام. هذاك الشيء اللي نتسالى خويا عصام ورانا. الاخوان، كيف ما كتشوفوا معنا هي الكيا سالات تبارك الله، كيا سبورتيج. الاخوان، شوفوا معنا تبارك الله الموديل فالكون سيريز كيفاش جا، يعني كاين شي حاجة اللي زوينة الاخوان في l'intérieur، وكنركزوا لكم على les détails الاخوان. شي حاجة اللي مصنوعة كاملة من الجلد الاخوان، من القدام ومن اللور. حنا نوريكم اللور، وتبارك الله هاد la couleur gris تماري جات مع ال cachepot noir الاخوان تبارك الله، اللي فيه الدعامات والجلد بال gris، ال carbone حتى هو كيجي زوين. شوفوا معنا كوسانات اللور حتى هما كي كيجيو، بلاصة l'accoudoir كتكون خارجه الاخوان. ها انتم شوفوا معنا بلاصة l'accoudoir، ها هي كي كتشوفوا accoudoir تخرج وكيتسد عليها الاخوان بالسلسلة تبارك الله. يعني الكيسان كيركبوا، الناس اللي اللور كيركبوا هما مرتاحين. بلاصة السميطه كاينه ليها السلسلة الاخوان كما كتشوفوا، الجلد من القدام ومن اللور. انتم les détails ديال الجلد، يعني شي حاجة اللي والو زوينه. client كيجي تشامبرلاين كنتهلاو فيه، ومرحبا بكم الاخوان.